طيب، ازيكم يا جماعة؟ النهاردة إن شاء الله أول سيكشن ماس 5 هتاخدوه فيديو أونلاين. ده هيبقى على شيت 3 على ال analytical functions. الشيت أهو قدامكم. أول حاجة الشيت طالب مني test the analyticity of the following functions, then find its derivative if it satisfy the Cauchy-Riemann conditions. طيب، أول function عندنا f of z ده complex number equals sin z. يبقى f of z equals sin z. أول حاجة قبل ما نبتدي بس نحل الشيتات نفتكر مع بعض كده إن e طبعا Euler's formula e to the power of I theta بتساوي cosine theta زائد I sin theta. الكومبلكس conjugate بتاعها إن e to the negative of I theta بتساوي cosine theta ناقص I sin theta. يبقى أنا عندي cosine theta بتساوي e I theta plus e negative I theta، و sin theta بتساوي إيه؟ e I theta minus e negative I theta على 2 I. ويبقى ده تعريف الكوساين ثيتا والساين ثيتا. طيب، أنا عايز أعرف الكوساين والساين. طبعا عارفين إنها متعرفة على الزوايا، يعني على الأعداد الريل نمبرز. أنا عايز بقى أكملها على الإيه؟ على الكومبلكس نمبرز. الطريقة اللي بعمل كده بإكستند الفانكشن عموما للكومبلكس نمبر عن طريق الإيه؟ عن طريق التايلور سيريز. فأنا أجيب التايلور سيريز بتاع الكوساين ثيتا وأعوض عنها، وبدل ما أعوض عنها بريل فاليو هعوض عنها بإيه؟ بكومبلكس فاليو، وأشوف القيمة اللي هتطلع لي إيه. هلاقي إن الريليشنز دي هتفضل صح برضو للإيه؟ للتايلور سيريز لو ثيتا دي كومبلكس نمبر. يعني الريليشن دي في التايلور سيريز هتطلع صح في الإيه؟ في الكومبلكس نمبرز. طيب، فلو عوضت هنا بثيتا بتساوي اي اكس، يبقى كوساين اي اكس بتساوي ايه؟ عوض بقى عن ثيتا باي اكس. يعني لو عوضت هنا عن ثيتا باي اكس هلاقي ان كوساين اي اكس بتساوي اي نيجاتيف اكس بلس اي اي اكس على 2 اللي هي كوساين الاكس، والساين اي اكس نفس الموضوع بنفس الطريقة هلاقيها بتساوي ايه؟ اي شاين اكس. يبقى الكوساين اي اكس بتساوي كوساين اكس، والساين اي اكس بتساوي ايه؟ اي شاين اكس. طيب، ونفتكر الديريفاتيف بتاع الكوساين بيساوي ايه؟ الشاين، مش النيجاتيف الشاين، بيساوي الشاين. والديريفاتيف بتاع الشاين بيساوي ايه؟ الكوساين. اوكي يا جماعة؟ طيب، نبتدي في أول مسألة. أول حاجة عندي أنا الزد ده complex numbers، يعني في جزء x اللي هو real part، وفي y اللي هو imaginary part، وهو بيكتب x plus i y. طيب، يبقى الساين z بتساوي ايه؟ sin x plus i y. طيب، أنا عايز بقى ده لازم يطلع لي ايه؟ complex number. أنا عايز الكومبلكس نمبر ده يبقى ايه؟ يطلع لي فيه part ايه؟ imaginary و part ايه؟ part imaginary و part imaginary و part ايه؟ real. طيب، عشان اعمل كده افك الساين دي. الساين الفا زائد بيتا بتساوي ايه؟ ساين الفا كوساين بيتا بلس ساين بيتا زائد كوساين الفا. الحاجات دي تبقى محفوظة. طيب، والساين x plus i y بيساوي ايه؟ ساين x كوساين i y
زائد ساين اي واي كوس اكس. طيب انا لسه ثابت فوق ان الكوس اي واي بيساوي الكوشاين واي والساين اي واي بيساوي ايه؟ اي شاين واي. فاعوض هلاقي ايه؟ اف اوف زد بتساوي ايه؟ ساين اكس كوشاين واي بلس اي شاين واي كوس اكس. يبقى الفانكشن كده اتقسمت عندي الكومبلكس نمبر. الكومبلكس نمبر الجزء ده هو الايه؟ الريل فاليو اللي هو هسميها يو، والجزء ده اللي هو ايه؟ الايماجينري فاليو اللي هو هسميها في. فاليو اكس اليو as a function of a real part والايماجينري part بتاع زي بيساوي a sin x cosine y والفي بيساوي sin y cosine x. يبقى دي اليو ودي الفي. طيب اجيب البارشال ديريفيتيف. اول بارشال ديريفيتيف بالنسبه للاكس ده بيساوي كوساين اكس كوساين واي ده بالنسبه للاكس. طيب لان انا بفاضل بالنسبه للاكس بس فبعتبر الواي ثابت. والبارشال بالنسبه للواي بيساوي ايه؟ اهو هثبت ده ويبقى بارشال الكوساين شاين مش نيجاتيف شاين شاين. ولو عايز تتأكد منها أكد منها من إيه؟ من الفورمولا بتاعت الكوشاين. لو عملت derivation لده طلع لك الشاين زي ما هي. طيب وبنفس الطريقة برضو البارشال derivative بالنسبة للإكس هنا الكوساين تتحول نيجاتيف ساين والشاين تنزل زي ما هي لأن أنا بدرايف بالنسبة للواي للإكس سوري. الواي تفضل ثابتة. ونفس الموضوع بالنسبة للبارشل بتاع الواي الكوساين تنزل ما هي والشاين تتحول لإيه؟ لكوشاين. أبص كده ألاقي إيه؟ البارشل بتاع اليو بالنسبة للإكس بيساوي البارشل بتاع الفي بالنسبة للإيه؟ للواي. أو البارشل بتاع اليو بالنسبة للإكس بيساوي البارشل بتاع الفي بالنسبة للواي. والبارشل بتاع اليو بالنسبة للواي بيساوي نيجاتيف البارشل بتاع الفي بالنسبة للإيه؟ للإكس أو ساين إكس شاين واي وده نيجاتيف ساين إكس شاين واي. يبقى الكوشي ريمان equations اتحققت. يبقى الفانكشن إيه؟ is analytic. يعني إيه الفانكشن analytic؟ طيب الفانكشن analytic يعني أنا دلوقتي أنا الديريفاتيف بعرفه عن طريق إيه؟ عن طريق الليمت. عن طريق ان انا بدي ايه؟ ليميت. ماشي. الليميت ده ايه؟ بضيف كده الفانكشن اف اوف زد زائد دلتا. دلتا ده نمبر ماشي ناقص الاف اوف زد على الايه؟ على الدلتا. وبشوف الليميت ده هيطلع ايه لما الدلتا جوز ايه؟ جوز تو زيرو. يعني انا بجيب رقم قريب من الزد بلس دلتا واجيب الاف اوف زد من الزد اللي هو زد بلس دلتا وابروتش الديريفاتيف ده بالرقم ده. طيب انا ممكن ابروتش بكذا زاويه، ممكن ابروتش بكذا اتجاه، ممكن ابروتش بالاتجاه ده، يعني ممكن ابروتش بالايه؟ بالاتجاه ده. زي ما قلت انا ممكن ابروتش بايه؟ بكذا اتجاه. ممكن ابروتش سوري يا جماعه. يعني لو اعتبرت النقطه دي زد ممكن ابروتش بكذا اتجاه. ممكن ابروتش بالايه؟ بالاتجاه ده، ممكن ابروتش بالاتجاه ده، ممكن ابروتش بزاوية كده، ممكن ابروتش بالايه؟ باتجاه الريلز من ايه؟ من اليمين لليمين ناحية اليمين. ممكن ابروتش باتجاه الريلز كده، ممكن ابروتش بالاتجاه الايماجينري. يعني في كذا اتجاه ممكن اخد الليميت بتاعي منه. يعني الدلتا دي تبقى عبارة عن complex number. ماشي. هي صحيح approach الزيرو بس هي complex numbers. الكومبلكس نمبر عبارة عن ايه؟ magnitude
في e to the power of I theta اللي هي phase. الثيتا دي هي اللي هتحدد لي زاوية الايه؟ الاتجاه اللي انا بأبروتش منه. وايه اللي يخليني ان انا ابروتش الزيرو؟ ان الماجنتيود بيساوي ايه؟ دلتا. طيب لو الفانكشن كوشي، لو الفانكشن ايه؟ كوشي. يعني ايه الفانكشن كوشي؟ لو الفانكشن بتحقق كوشي ريمان ايكويشن، لو يبقى اسمها ايه؟ analytic function. طيب analytic function بستفاد منها ايه؟ ان انا لو خدت الليميت من اي اتجاه هيديني ايه؟ هيديني نفس الديريفيتيف. لكن النون analytic function ممكن ما يبقاش الديريفيتيف existent اساسا، او ان الاتجاهات المختلفة تديني ايه؟ تديني derivatives مختلفة، فما يبقاش له معنى للديريفيتيف اساسا. ماشي. طيب نجرب كده نجيب الديريفيتيف في الاكزامبل ده بس بالليميتس، وبعدين هنمشي بالجنرال رولز العادية. طيب نجيب بالليميت هنعوض ازاي؟ الاول هحدد الاتجاه اللي انا هابروتش منه. الاتجاه اللي انا هابروتش منه let's say ان انا عايز اقرب من الايه؟ من الايماجينري اكسس، عن طريق الايماجينري اكسس. يعني انا امشي كده في الاتجاه ده، فيبقى ثيتا عندي بايه؟ باي اوفر 2، والدلتا عندي هتساوي ايه ككومبلكس نمبر اي دلتا. ماشي. طيب فالدلتا عندي بتساوي اي دلتا، والاتجاه الدلتا كابيتال يعني بتساوي اي دلتا سمول. طيب اعوض بقى في الفانكشن بتاعتي والدلتا تابروتش الايه؟ للزيرو. ساين z plus i دلتا minus ساين z over a i دلتا. طيب افك دي بتساوي ايه؟ ساين وكوشاين، لان هي بتساوي ساين زي كوساين اي دلتا، وقلنا كوساين اي دلتا بتساوي الكوشاين، بلس ساين اي دلتا اللي هي اي شاين دلتا كوساين زي ماينس ساين زي تنزل زي ما هي اوفر ايه؟ اوفر اي دلتا. وعايز اخد الليميت ده لما الدلتا ايه؟ approaches ايه؟ زيرو. يعني انا ماشي من الزد بلس اي دلتا هنا، الدلتا دي small magnitude complex number small positive number، ولما باخد الدلتا ايه؟ بأبروتش بالدلتا بايه؟ بزيرو. طيب افك بقى. اول حاجه انا عندي هنا ساين زي وعندي هنا ساين زي، فاخد هنا فاكتوريال ساين زي والاي تدخل على الايه؟ على المقام، فيبقى عندي كوشاين دلتا minus 1 over دلتا. اوكي. بلس ليميت كل الكلام ده طبعا ليميت دلتا approaches 0 بلس ليميت دلتا approaches 0. عندي الترم ده اللي هو كوساين زي شاين دلتا اوفر دلتا. اوكي يا جماعه. يبقى انا عايز اجيب الليميتس دول. اول حاجه ابص على الليميت ده. الليميت ده ممكن اجيبه لوبيتال رول والحاجات اللي خدتوها في ماس 1، بس يعني حتى لو اتلخبطت المنظر ده بيفكرني بايه؟ كوشاين دلتا minus 1 over دلتا. مش ده هو كوشاين 0 plus دلتا minus كوشاين 0 على دلتا؟ طيب مش ده الديريفيتيف بتاع الكوشاين at x ب0؟ طيب الديريفيتيف بتاع الكوشاين ايه؟ الشاين. وعوض عن الاكس بزيرو هلاقيها شاين ايه؟ زيرو. يبقى الكلام ده يساوي ايه؟ الليميت ده بيساوي زيرو، يبقى اللي في القوس ده بيساوي ايه؟ زيرو. يبقى الترم ده هيطير، فاضل لي الليميت ده. الليميت ده برضو نفس الموضوع، هلاقيه لان شاين زيرو بزيرو، فهلاقيه برضو ان الديريفيتيف بتاع شاين اكس لما x equals 0 فهلاقي برضو ايه؟ ان الكلام ده هيطلع derivative الشاين كوشاين، وكوشاين الزيرو بواحد، يبقى الترم ده بايه؟ بواحد. الليميت ده لما يتاخد بواحد مضروب هو في ايه؟ في كوساين زي. يبقى من الاخر ده هيطلع صفر، وده هيطلع ايه؟ كوساين ايه؟ زي. يبقى دي اف باي دي زي بتساوي ايه؟ بتساوي كوساين زي. دي طريقة لو احنا خدنا بالليمت
بالليمت ان انا ابروتش من الايه، من الايماجينري اكسس. لو انا بقى الليمت بتاعي approached من real اكسس، يعني لو انا كنت approached كده، ثواني، لو انا كنت approached الليمت بتاعي بدل ما approach بالايماجينري approached بالايه، بالريل اللي هو الاتجاه ده، مش عايز يشتغل ليه في، ما علينا يعني. اللي هو بدل ما ابروتش بالاتجاه اللي فوق كده، انزل من تحت لفوق كده، ابروتش بالايه، بالريل. ساعتها كانت الدلتا هتبقى ايه، الدلتا كابيتال، اللي هي الدلتا كابيتال كانت هتبقى ايه، كانت هتبقى دلتا سمول بس مش مضروبة في الايه، في الاي. يعني كانت هتبقى دلتا سمول بس مش مضروبة في الاي. لو انا ماشي من الشمال لليمين كانت هتبقى نيجاتيف دلتا. لو انا ماشي بزاوية كانت هتبقى ايه، دلتا اي اي ثيتا. اوكي، المفروض كل الطرق من الابروتش بتاعت الليميتس دي تديني نفس القيمة للايه، للديريفيتيف. ليه؟ لان الفانكشن اناليتيك. ليه؟ لانها بتحقق كوشي ريمان. اوكي، طبعا لو ما طلبش منك الليميتس ما تجيبش الديريفيتيف بالليميتس. الجنرال رولز العادية عندك بتاع الديريفيتيفز والديريفيتيف في الكومبلكس نمبر يعني الجنرال رول بتاعت الريل هي الجنرال رول تقريبا بتاعت الكومبلكس. وبرضه الديريفيتيفز بتاعت الساين والكوساين والتان والسيك whatever يعني. ماشي، بتتنقل لما تعوض، لما الارجيومنتس بتاعتها تبقى بالايه، بالزد. فالدي اف دي ساين اكس على باي دي اكس بتساوي كوساين اكس. نفس الموضوع للكومبلكس نمبر، الديريفيتيف بتاع الساين بيساوي ايه، الكوساين. طيب نبتدي برضو نعمل نفس الكلام ده في example 2. example 2 برضو نفس الطريقة، بحط الاكس، بفك الكوساين، فك الايه، الكوساين للزاويتين، الكوساين الزاوية الأولى في الكوساين الزاوية التانية، ناقص ساين الزاوية الأولى في ساين الزاوية التانية. الكوساين اي واي تتحول لكوساين واي، والساين اي واي بتتحول لاي شاين واي. ويبقى عندي ده الجزء الايه، الريل اللي هو اليو، وده الجزء الايه، الايماجينري اللي هو الفي. يبقى اليو كاكس كفانكشن من اكس ان واي بيساوي كوساين اكس كوساين واي، والفي كفانكشن من اكس وواي بتساوي نيجاتيف ساين اكس شاين واي. طيب أجيب برضو الديريفيتيف بالنسبة للإكس هيساوي ماينس ساين إكس كوساين واي، والديريفيتيف بتاع اليو بالنسبة للواي كوساين إكس وشاين واي، وهكذا. هلاقي برضو إن بقى بحقق إيه، الكوشي ريمان إيكويجن وبس. وتبقى الفانكشن اناليتيك. لو أنا مش هجيبها بالليمت عادي، الديريفيتيف بتاع الكوساين بالنسبة للزي إيه، نيجاتيف الساين. ماشي، ويا ريت يعني تحاولوا تجيبوها بالليمتس. يعني assignment عليك ان ده تستنتجوه بالليمت. طيب نيجي للإكزامبل 3. example 3 الساين زد والكوساين زد. بقية المسائل بقى تريكات على تحويلات الساين والكوساين. يعني انت ممكن تابروتش المسألة دي ازاي، تحل الساين بقى لوحدها وتفكها، وتحل الكوساين بقى لوحدها وتفكها، وتضربها ككومبلكس نمبر، وتبقى هتطول على نفسك أوي. انت احسن لك تستخدم ايه، هو ساين 2 زد بتساوي ايه، 2 ساين زد كوساين زد. يبقى الكلام ده بيساوي نص ساين 2 زد. طيب وتعوض عن الزد بتساوي ايه، اكس بلس واي، هتفك الساينز ساين المجموع زاويتين، ساين 2 اكس كوساين 2 اي واي بلس ساين بلس كوساين 2 اكس ساين 2 اي واي. الكوساين 2 اي واي تتحول لكوساين 2 واي، وهكذا بالنسبة للايه،
للساين 2 اي واي تتحول لايه؟ للشاين. وده يبقى الجزء الريل اللي عندي اللي هو نص ساين 2 اكس كوشاين 2 واي، والجزء الايماجينري اللي عندي اللي هو نص كوساين 2 اكس شاين 2 واي. اخد الديريفاتيف بالنسبة للاكس والديريفاتيف بالنسبة للواي لليو، هلاقي انه برضو بيحقق ايه؟ كوشي ريمان ايكويشن. طيب والديريفاتيف بالنسبة لي ايه؟ اخد الديريفاتيف بتاعت الفورمولا دي اللي هي ايه؟ كوساين 2 زي. اوكي يا جماعة؟ طيب نيجي للمسألة اللي بعدها. انا هحل لكم مسألة رقم 3 وأربعة هي نفس الفكرة، فأربعة assignment عليه. ومسألة رقم 5 اتحلت، ومسألة تقريبا رقم كام؟ هنشوف. يعني الحاجات اللي ما اتحلتش assignment عليكم وهديكوا أفكارها كمان. ماشي؟ ومسألة رقم 5. يبقى فاضل لنا 3 و5. يبقى أنت عليك 4 و6 و7 و8 هي نفس الأفكار. طيب أول حاجة مسألة رقم 5. example 3. دي مكتوبة 3 ودي مكتوبة هنا 3، فدي اتحلت مرتين، فنحل 3 المكررة دي. كتبت 3 مرتين يعني. طيب عندي ال f of z بتساوي sin squared z. ماشي؟ طيب الساين سكويرد z بتساوي ايه؟ نص الواحد ناقص كوساين 2 z. الحاجات دي نفتكرها، يا ريت الحاجات دي نفتكرها. انا بصراحة ما حفظتهاش، بس في طريقة كده بحفظها بيها، بس حاول يعني ايه، يعني في طريقة بفتكرها بيها يعني. بس حاولوا تحفظوا ال relations بتاعت الكوساين، ال sum of angles وال difference of angles. ولو حفظت relations معينة تقدر تلاقي نفسك بتكر بقية ال relations بتاعت الساينز والكوساينز يعني. طيب الساين سكوير زد بتساوي نص واحد ناقص كوساين 2 زد. طيب والكوساين 2 زي بتساوي ايه؟ كوساين ضعف كوساين 2 زي عوض عن زد بتساوي اكس بلس اي واي، يبقى 2 في اكس بلس اي واي. فكالي بقى ايه؟ ده sum of angles. فكالي الكوساين كايه؟ sum of angle. النص ينزل زي ما هو، الواحد ينزل زي ما هو، وكسم of angle ايه؟ كوساين الزاوية الأولانية 2 اكس في كوساين الزاوية التانية 2 اي واي ناقص ساين الزاوية الأولانية في ساين الزاوية الايه؟ التانية، الانجل التاني. طيب الكوساين تتحول تسحب الاي وتتحول لكوشاين، والساين تسحب الاي وتتحول لاي شاين، ويبقى ده الجزء الريل وده جزء الايه؟ الايماجينري. المسائل دي دايما التريكات بتاعتها بس ايه؟ انك ما تتلخبطش في السكة. يعني شايفين الشطب ده او ده الشطب ده لخبطة في السكة. طيب البارشل باي اكس لليو يتجاب طبعا ده بزيرو، والكوساين 2 نيجاتيف 2 ساين، والنيجاتيف هيروح مع النيجاتيف والنص هيطير الاتنين، فيبقى ساين 2 اكس كوشاين 2 واي. وهكذا البارشل بالنسبة للواي. البارشل بالنسبة للواي ايه؟ طبعا ده هيطير برضو الواحد ده، ويبقى البارشل للكوشاين شاين مش نيجاتيف شاين. البارشل للكوشاين شاين و2 واي الاتنين هتطير مع النص، وهكذا. نفس الموضوع بالنسبة للدي في partial v by partial y و partial v by partial x. هلاقي إن partial u by partial x هيساوي partial v by partial y، وهكذا partial u by partial y هيساوي negative partial v by partial x. أوكي؟ وكوشي ريمان
كوشي ريمان is satisfied، والديريفاتيف بتاعي بس ألاقي إن الكوشي ريمان is satisfied، والديريفاتيف بتاعي بس إيه الدرايف ده طبعا هيبقى زيرو، ودي هتبقى نيجاتيف ساين في النيجاتيف واحد، وفي اتنين هيطلع هيطير الايه النص، فيبقى ساين 2 زد. بس مسألة خلصت. مسألة رقم 4. مسألة رقم 4 homework عليكو. مسألة رقم assignment عليكو. مسألة رقم 5. مسألة رقم 5 بتقولي ايه؟ f of z بيساوي ساين 5z cos 3z. طيب عندي برضو ده يتحفظ، ساين ألفا كوساين بيتا بتساوي ايه؟ نص البلس زائد الماينس، نص السم التو انجلز ماينس التو انجلز. طيب بلس التو انجلز ايه؟ 8z والماينس 2z. اوكي طيب بس هنفك برضو، هنحط الزد بايه؟ باكس بلس اي واي واكس بلس اي واي هنا، ونفك هنا اول واحدة تتفك هتبقى الساين of a sum of two angles، ساين الانجل الاولانية كوساين الانجل التانية، وطبعا عشان في اي الاي بتتسحب ودي والكوساين تتحول لكوساين، وهكذا كوساين الانجل الاولانية وساين الانجل التانية تسحبها وتتحول لاي، تسحب الاي وتتحول لاي شاين، وهكذا بالنسبة للترم ده. طيب الريل فاليوز عندي ايه؟ اليو شايفين دي كلها لخبطة. اليو عندي ايه؟ اليو عندي الساين الريل فاليو ساين 8x كوشاين 8y، ساين 8x كوشاين 8y plus ساين 2x كوشاين 2y، والimaginary value imaginary value الكوساين اللي هي الحاجة المضروبة في الاي، يعني الكوساين 8x شاين 8y plus الكوساين كوساين 2x شاين 2y. طيب اخد البارشل بتاع اليو بالنسبة للإكس، هلاقي ده هيتحول لكوس 8 مضروبة في كوس، وده هيتحول ل ده هيتحول لكوس برضو، ودي طبعا كوشاين عشان ايه دي مش كوساين دي كوشاين تنزل زي ما هي، والبارشل بالنسبة للواي هيتجاب برضو، والبارشل بالنسبة للإكس هيتجاب دي ساين شاين ودي ساين ودي شاين، والبارشل في بالنسبة للإكس، وهكذا. هلاقي إن بارشل يو إكس باي بارشل في واي بيساوي partial u by partial x بيساوي partial v by partial y، وهكذا، والكوشي ريمان بتتحقق، والفانكشن is analytic. أجيب الديريفاتيف بتاعها ازاي؟ خد الديريفاتيف بتاع الترم ده، الساين هتتحول 8 كوساين 8z، والساين هتتحول 2 كوس 2z، والنص يدخل يتحول دي تبقى كوس 2z ودي تبقى 4 كوس 8z. بس يبقى دي الديريفاتيف بتاع الزد. بقية المسائل نفس الأفكار، حتى يعني لو هتتلخبط في موضوع التريجونومتري، أنا حاطط لك الريليشنز اللي هي إيه اللي فيها التريكس للمسائل. يعني نمبر 6 اهي، هتستخدم ايه نمبر 6؟ نمبر 6 انت عندك ساين الفا كوساين بيتا، فهتحولها لايه؟ لنص ساين الفا زائد بيتا زائد ساين الفا ناقص بيتا. ماشي، الفا زائد بيتا هتساوي ايه؟ 3z plus z هتساوي 4z، والتانية هتساوي ايه؟ 2z 2z. طيب
نفس الموضوع في example 7 ساين ألفا ساين بيتا بتساوي ايه؟ كوساين الديفرنس ناقص كوساين الايه؟ السم. كوساين الديفرنس ناقص كوساين السم. تاني حاجة مسألة عندك الكوس كوس ألفا كوس بيتا بتساوي نص كوس ألفا زائد بيتا بلس كوس ألفا ناقص بيتا، وتمشي زي example 5 بالظبط. يبقى الأساينمنت اللي عليك 8 7 6 ماشي، وإيه تاني؟ و4 الكوساين سكوير زي بتساوي نص واحد زائد كوساين 2 زي. وعليك برضو ايه انك تجيب رقم 2 الديريفاتيف بالليمت، ويا ريت تجيب برضو ايه تتأكد الكوشي ريمان للتان زي. بس الكوشي ريمان الفانكشن اساسا undefined في ايه لما الكوساين بتساوي ايه 0، يبقى الفانكشن undefined امتى؟ لما الزي بتساوي ايه. فهتخلي بالك من التريك هنا في التنزيل. بس خلاص، وان شاء الله لما اشوفكم للسكشن الجاي، واسفين يعني ان المواضيع اتأخرت شوية، بس احنا اساسا ولو في حاجة مش فاهمينها ممكن اعمل ستريم، بس ما اعتقدش يعني في حاجة صعبة. بس يعني انا تحت امركم، لو في حاجة مش فاهمينها ابعتولي، ولو في مشكلة في الشتات او اي حاجة يعني يا ريت تبعتوا. السلام عليكم.